كان شهر عسل يجنن. لازم اخلي كل حاجة فل الفل. كلور في الغسالة؟ مع كل غسلة بيضة ضيفي كلوركس في غسالتك وهتشوفي بياض كلوركس. قلقان من ايه؟ ده كلوروكس. ماما من زمان بتستعمله في الغسالة الأوتوماتيك. في كتيب غسالتك نفسه الخبراء بيأكدوا لك سلامة استخدام كلوركس. هدوم زي الفل. وغسالة تعيش العمر. كلوركس في غسالتك ملوش بديل، وبياض غسيلك أكبر دليل.